ريشة المكوك فيها مشكلة، هنشوف فيها ايه. هنشيل الريشة كده، بعد كده القفل ده نشيله، وبعدين هنشيل السوستة، هنسحبها بالراحة كده بالمفك عشان هي ناعمة جدا، خلي بالك. ونسحبها سحبة بسيطة جدا، ما تسحبهاش قوي. بعد كده نحطها في المجرى بتاعها ونقفل عليها. خلي بالك من السن ده زي ما كان، قبل ما تشيلي حاجة تشوفي هي معمولة ازاي الأول. بعد كده هتقفلي عليها بالقفل بالشكل ده كده، تضغطي قوي. كده قفلت، بقت مظبوطة. بعد كده هنشوف فيه خيط في تحت المسمار ده، تحت الريشة دي، واحنا بنعمل الفتلة، بنشد الفتلة في خيط بيبقى موجود هنا، فايه بتبقى الغرزة مش تمام. فهنفك المسمار شوية ونطلع الخيط اللي تحت الريشة دي، شايفين؟ وتخلي بالك ما تفكيش المسمار قوي لا يقع منك، لو وقع هو ناعم جدا مش هتشوفيه. كده ما عادش حاجة، هنربط المسمار، وكده المكوك هيشتغل كويس، ما فيش اي مشكلة. التزمي بالخطوات وخلي بالك من الحاجات الرفيعة.